مميزات التسويق الرقمي. هتكلم هنا عن 9 مميزات. الميزة الأولى وهي من أهم المميزات قلة التكاليف، بمعنى بأقل ميزانية يمكنك تستخدم الإنترنت والمنصات الرقمية الأخرى علشان تعلن من خلالها وتسوق عن منتجك. الميزة التانية وفرة المعلومات. يعني إيه؟ أنت هنا مش مقيد بمساحة زمنية أو عدد حروف أو عدد كلمات لنشر محتوى تسويقي، ولكن انشر اللي انت عايزه عن منتجك. الميزة رقم 3 سرعة الانتشار. ازاي؟ بنستخدم المنصات الرقمية لأنها عليها عدد كبير جدا من المتابعين، وبالتالي رسالتك هتوصل بسرعة كبيرة جدا لجمهورك المستهدف. الميزة رقم 4 استخدام الوسائط المتعددة. بمعنى ايه؟ ان استخدامك للتسويق الرقمي بيمكنك تستخدم الوسائط، فيديو، صور، نصوص، رسومات في منصة واحدة، والميزة دي مش متوفرة غير في التسويق الرقمي. الميزة رقم 5 قياس الفاعلية. بمعنى تقدر تعرف من شاهد المحتوى التسويقي وتسأل كام سؤال: هل تفاعل معه أم لا؟ وكيف تفاعل معه؟ ومن أين أتى؟ ومتى تفاعل؟ وهل أثر على المبيعات؟ وبالتالي هتقدر تعرف أين توجه وتركز جهودك التسويقية. الميزة رقم 6 إمكانية الاستهداف، وهي أهم ميزة في التسويق الرقمي. يعني إيه؟ يعني تقدر تختار الجمهور بمواصفات محددة لتوجيه رسالتك التسويقية، بمعنى المكان، الفئة العمرية، النوع، الاهتمامات وغيرها من الإمكانيات العالية. الميزة رقم 7 التفاعل الفوري. يعني إيه؟ بمجرد نشر الإعلانات التسويقية يمكن للجمهور المستهدف بالتعليق أو المشاركة أو الإعجاب أو غيرها من أدوات التفاعل، وده بيساعدك على معرفة توجه الجمهور نحو المنتج وقياس رغبته في استخدامه. الميزة رقم 8 سهولة التواصل مع العملاء. بمعنى إيه؟ وفرت المنصات الرقمية وسائل مرنة وسريعة للتواصل مع العملاء الدائمين والمحتملين من خلال تفاعلهم مع المحتوى التسويقي، وبالتالي وفرت عليك الكثير من الجهد والوقت. الميزة رقم 9 عدالة الفرص. بمعنى إذا كنت جديد أو شركة ناشئة فالفضاء الرقمي مفتوح للمنافسة مع من سبقك في المجال. اعلن عن نفسك، من أنت وبتقدم إيه، استغل الفرص اللي قدامك.